مرحبا أصدقائي، معاكم المهلب علي. اليوم راح نعمل تغطية لليوتيوب في ولاية نزوة على المرشد السياحي. Дорогие друзья, сегодня мы будем вас показать города Низва. معاكم عبد الله الإسماعيلي من ولاية نزوة، خريج جمهورية روسيا الاتحادية، هندسة مدنية وصناعية، ومتحدث باللغة الروسية. راح ناخذ جولة بالسيارات الكهربائية مع علي الإسماعيلي. اليوم الجو مساعد. هذا قلعة نزوة. قلعة نزوة غنية عن التعريف. طيب، هذا مدخل القلعة، والحارة من أهم النقاط اللي يعني السائح ممكن ما ينتبه له لما يزور الحارة. بينه الحارة محصنة بسور يسمى سور العقر، وسور العقر هذا فيه مداخل، في 4 مداخل أساسية. كل مدخل يعتبر بمثابة بوابة. البوابة هذه يسموها يعني في الماضي حتى تو نسميها الصباح. طيب، يعني يطلق على البوابة مسمى الصباح. مسمى الصباح. طبعا الصباحات هذه كانت تغلق فترة المغرب، يعني بعد المغرب كانت تغلق للحماية. الجدير بالذكر هذا البيت، يقال بأنه هذا البيت سكنه طارق بن تيمور أبو السلطان هيثم الله يحفظه. أقدم باب علي توفيق، تعرف لأنه علي نقش علي النجار الصانع أكثر من 360 سنة. مسجد الشواذنة ثاني أقدم مسجد معروف في عمان، بني في سنة 7 للهجرة. وصلنا ونزل البستان وراح ناخذ تغطية جميلة من عدة جوانب. معنا صاحب النزل. حياكم الله ومرحبا وسهلا، وشكرا لكم على هذه الزيارة الطيبة. تعريف مختصر عن المكان: نزل البستان في حارة العقر بولاية نزوة. المكان عبارة عن بستان وفي بيوت قديمة تم استصلاح وترميم هذه البيوت لتتناسب للسكن بطابع تراثي مميز جميل، مع وجود المساحات الخضراء والفلق وحوض الماء اللي نسميه القل. كذلك يحيط بالمكان سور العقر اللي يحيط بحارة العقر ويمتد إلى تقريبا 2 كيلو متر، وعليه 17 برج و4 بوابات كانت تغلق سابقا من بعد صلاة العشاء إلى صلاة الفجر. المشروع يحتوي على 18 غرفة، تقريبا نصف هذه الغرف تحتوي أيضا على صالة كلها بدورات مياه خاصة، يوجد فيها كل الخدمات الفندقية كالفطور ومثلا حمل الحقائب، مواقف خاصة، وكل الأشياء اللي هي ممكن نوفرها حتى تخدم السائح ليأخذ جولة في حارة العقر ككل، وزيارة لسوق نزوة وقلعة نزوة بدون لا يستخدم السيارة. ممكن يتنقل في المكان مشي، ممكن عن طريق جولة بالسيارات السياحية اللي هي تنقل السائح، تعطيه أيضا إرشاد سياحي عن كل مزار يمر عليه. هذه الجولات تختصر على العوائل وعلى الأشخاص وهم يأخذوا جولة إذا كان ما عندهم القدرة على أنهم يمشوا في المكان، بسبب أنه الحارة ككل تعتبر متحف وفيها كثير من المزارات. أيضا يعطيهم إرشاد، فاللي ما عنده فكرة عن المزارات اللي يمر عليها، سائق السيارة عبارة عن مرشد سياحي يشرح له عن كل هذه المزارات. المكان نعتبره يعني مفتوح للجميع، نرحب بكل ضيوفنا بكل الزائرين، وأهلا وسهلا بكم في المكان. بالنسبة لنا هذه الغرفة الأكثر طلبا، لأنها تحوي على التراث والقديم مع طابع جميل حديث، وهو عبارة عن حمام جاكوزي. فيفوز النزيل لهذه الغرفة تجربة جميلة بوجود الجاكوزي في بيوت الطين القديمة، كذلك مع وجود إطلالة جميلة تطل على الحوض، حوض السباحة، واللي هو القل اللي كان يستخدم سابقا لري الأشجار والمزروعات. هذه هنا غرفة جماعية، انزين، بسرة مفردة. كيف بالنسبة للأسعار؟ الأسعار تبدأ معنا من 22 ريال إلى 38 ريال حسب نوع الغرفة. في غرف بصالة وفي بدون، في مع إطلالات، في واسعة. هذه الغرفة مثلا ممكن تكون لمجموعة شباب أو ممكن تكون لعائلة تحويهم غرفة كاملة. هذه الأسرة أيضا ممكن دمج 2 منها تكون سرير واحد. موجود صالة في جوار الغرفة تتبعها. أيوة. كذلك موجودة إطلالة جميلة على الحديقة واسعة. يا حسنا، تفضل. شكرا جزيلا، على خير، مع السلامة. هذا وصلت فندق انتيك ان في نزوة.
هذا المفتاح. هذه هي الغرفة من السقف، مجهزة، مكيف ودورات مياه، نفس الشيء واي فاي حتى هنا واصل يعني. هذا نحن اليوم نبدأ بهذا الإفطار من نزل انتيك إن نزوة، مرتبين وإفطار جميل وإن شاء الله توبة نشبع. صباح الخير أصدقائي، قضينا ليلة هنا في انتيك إن نزوة، كانت ليلة جميلة مريحة في هذه الغرفة. راح نغطي المكان ومن بعدها راح نغطي قلعة نزوة. هيا بنا. انتيك إن نزوة هو في حارة العقر بالقرب من قلعة نزوة. المكان قديم تم صيانته، تتوفر فيه عدة مرافق، في سبلة داخلية، في بركة سباحة، في مطعم في السطح يقدم خدمات الإفطار في الفترة الحالية، توفر كذلك جولات سياحية بحسب الطلب. وهذه هي السبلة، أبرز ما يميزها هذه النقوش على السقف، كتابات رائعة وجميلة وخلت المكان متفرد. إضافة إنه هم حاطين إنارة حديثة بطابع قديم. النزل يحتوي على 27 غرفة متفاوتة الأحجام والخدمات يعني، وهذه مثال على إحدى الغرف الرائعة. أهلا وسهلا بالشباب. اليوم ناخذكم رحلة بسيطة في قلعة نزوة. Добро пожаловать, друзья! Сегодня мы возьмем вас в экскурсию в Низва форт. Пойдемте. هذه زيقرة، زين، نطلع ماي على واسطة الثور من البير من الطول، زين. هذاك بواسطة المنجول بواسطة الثور هو اسمه على صوت حتى نسقيبه الزراعة. هذه الزيقرة تتحمل اثنين، أيوة. على طريق ثور يزقر وعلى طريق حمار. هذا هذا المدخل هو يودي إلى حصن القلعة، وهذا المكان هو أول مكان تشرق فيه الشمس في هذا المكان. Это место вход в крепость, и это место первое, когда попадает солнце. نخبركم عن حاجة سرية كانت داخل قلعة نزوة، وهو السرداب السري الخاص في بيت الإمام. هذا السرداب عبارة عن مكان نفق تحت الأرض يؤدي إلى خارج قلعة نزوة. هذا كان للاستخدام التموين والاستخدام الحالات الطارئة والدفاعية، وكان يستخدم أيضا الإمام يستخدمه أنه يخرج خارج القلعة يعرف أحوال الناس بشكل غير معلن، بشكل سري. Подземли – это место для имама. Вот этот выход из форта. Использовали его для того, чтобы достать еды для форта. Также имам использовал это выход для того, чтобы выйти из форта тайно, чтобы узнать, как люди жили раньше. قلعة نزوة بنيت في منتصف القرن السابع عشر الميلادي، واستغرقت مدة بنائها 12 سنة. أساس القلعة عبارة عن حفرة عمقها 15 متر، ويقال إنه عمقها 30 متر تحت الأرض، ومردومة بالحجارة. طبعا بنيت قلعة نزوة بالحجارة والجص العماني اللي هو يسموه الصاروق العماني. فيها 7 آبار. درج قلعة نزوة عبارة عن شكل حرف الحاء. يا جماعة الخير، طبعا نحن في المدخل المؤدي إلى
سقف قلعة نزوة. هنا موجود فتحة من سقف قلعة نزوة تستخدم لأغراض دفاعية في حالة اقتحام القلعة من الأعداء. طبعا يرموا عليهم الدبس الساخن وهم يقتحموا القلعة، وهنا موجود فخ تحت الأرض والمكان مظلم يسقطوا فيه. هذا تو جينا في أعلى القلعة. قطر القلعة 45 متر القطر، وارتفاعها 34 متر. صراحة المكان جدا خرافي جميل، ما توقع شخص يجي نزوة ويفوت هذا القلعة. اتساع القلعة والتحديات اللي هم يواجهوها في البناء، قطرها أو ارتفاعها شيء عظيم يعني يعززك في هذا البلد الجميل. ختام جولة مع مشاريع الشباب ما يقدموا أكلات محلية، والحين معكم حسام بن زهران الإسماعيلي من ولاية نزوة، من ضمن الشباب العمانيين القائمين على الأكلات العمانية. بدت هذه الفكرة في أزمة كورونا بعد ما الشباب حسبنا بأنفسهم شوية تعثروا في من ناحية ماليا وكذا، فجت الفكرة أنهم يتجمعوا يسووا هذه الأكلات العمانية، وحقيقة الحمد لله يعني كفوا نفسهم. في حركة؟ في حركة لكن ما النص بالنص. أيوة ما حركة كبيرة، فالإنسان يترزق الحين. كم ساعة في اليوم جلسة هنا؟ والله أنا أجلس من الساعة 1 إلى حد الساعة تو من الحظر الساعة 8 الساعة 1 الظهر. أيوة. خلصنا الفيديو مالنا. ذكروا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، لايك وتعليق، صح؟ صحيح، تمام. ضروري جدا. شير.